شركة بوبجي كمبرة إلى أين؟ قسما بالله يا شركة بوبجي لازم تلاقي بأسرع وقت حل لمشكلة الكمبرة. يعني شوفوا مثل هذا ال squad كيف دبلت 3 منهم ورشيت عليهم وكانوا مكمبرين عليهم. ما رح اسمح عليكم فيديو عشاني غزاوي، عشاني من غزة هذا المقطع يطلع explore، واللي هيطلع هذا المقطع explore هم اخواتنا السوريين واخواتنا الليبيين. ومشاهدة ممتعة. هون بحميله nade وعلى اساس انها ما ورا الصخرة، بزت ال nade بفنش واحد بيها وبرش على السريع عشان انه بيكونوا بريفوا بعض، عشان تشوف بعد ما بشيت عليهم كيف بيكون قاطع نفس ومكمل. قسما بالله حرام يا شركة بوبجي.